البنات السلام عليكم. اجيو نشوفوا لي زافير ديال 152 نشوفوا اش كاين لداخل. يلا البنات بسم الله توكلنا على الله. البنات انا بلاصه البنات ريغادي هادو ديال البحر ولا لا المكازا. تنتمنى تعجبكم بزاف بزاف بزاف. تنتمنى جيت من بعيده عليا جيت لها. شوفوا البنات هادو ديال البحر دايرين بحال هكا، راهم كبار، تيديروا 3 اورو. شي من هنا بومبي، من هنا منفوخين. تقدري تستعمليهم حتى الكراسه ولا تفرش فيهم اللي بغيتي. اون فيت تيداروا الجوج وعندهم هكا تيتجمعوا بالخيط ديالهم. البحر الباك كلشي 3 اورو البنات تيديروا 3 اورو دايرين بحال هكا. عرفت غير وحده مجموعه نوريها لكم. انا بحال هكا البنات دايرين 3 اورو. كاينين اش نقول لكم بنين هادو بنين هكا دايرين هكا 3 اورو. 3 اورو كبار البنات هما هادو 3 اورو. مكتبوش على الثمن سي فوالا الثمن ديالهم 3 اورو بحالهم بحال هادو اللي وريتكم 3 اورو هما هادو. كاين فيهم لون واحد. كاين هنا هادو حتى هما 3 اورو كاملين دايرين الفوطات هادو 3 اورو. هاد الشكالات زوينين بزاف البنات هما هادو 3 اورو. لو دو 7 اورو 3 اورو. ابخي كاين سا ديبون دي كولور اللي بغيتو فيهم. انا كاين هذا كاين هذا كاين بليزيور. كاين هذا كاين هذا البنات ديال الوليدات الصغار حتى هو. هاد الفوطه ديال بينوار فوطه 3 اورو. كاين في اللون واحد، كاين غير لون واحد هو هذا 3 اورو. كاينين هكا فوطات هذيك اللي ديسانيني 3 اورو. سامن بونتي 3 اورو. نتمنى البنات 3 اورو. كاين شنو نقول لكم كاين بليزيور فوطات بليزيور موديل بليزيور. كي تنقول ديما كل واحد ولاش تيقلب. تنشكر السيده اللي تلاقيت معاها البارح في المغازا، هي اللي وراتني هاد المغازا. تنشكرها بزاف بزاف. كاين شكالات انواع ديال الفوطات. شوفوا هادو هكا دوك الكبار كاع البنات الطايرين تدير 3 اورو. عرفتي كاين الشكالات ديال الفاطي فالبنات كاملين فوطات لا بلاج 3 اورو كاملين. كاين بزاف ما نقدرش نوريكم سي نورمال كلشي، ولكن كاين النغم الفوطات 3 اورو 3 اورو. كاين الالوان كاين اللي بغيتو فريمون. في حقيقه هاد المغازا زوينه. حتى هاد الشكالات البنات هكا 3 اورو. حتى هادو البنات هكا اللي تقدري كاع تغطي بها ولا سا ديبون كيفاش تقدري تستعمليها في البحر 3 اورو. كاينين الالوان فيهم كاملين اللي بغيتو كاينين هادو كاينين كلشي كاينين في الفوط. هاد الشكالات فنين هادو 3 اورو. هادوك الدايرين البنات هادو هي هاد الفوطات كاملين 3 اورو. سي لا ما بغيت غير نلقى هذاك شحال فيها ما لقيتش، ولكن شتي كبار بزاف هادو 3 اورو. سي تري بون. ابار هادوك ديال الوليدات اللي وريتكم قبيله كنتو تعرفوا لا طاي ديالهم. لا جو ساميدي تاع الفوطات راهم كنقول لك نوع لي كولور نوع دو تو. وكاين باش تتقلبوا حتى هما تيبيعوا 2 3 اورو هكا 3 اورو. وكاينين اللوينات اللي بغيتو 3 اورو. الفاط عرفتي كيفاش شوفوا غير كيشوفوا ندير هنا الفاط. كاين بيساك هكا البنات بحال ولا اللي بغيتو
كتشد هكا 3 اورو. كاينين بليزيور موديل فيهم كاين بهاد الشكل هكا، هادي كاين هكا، كاين الموديلات اشكال ونوع البنات وسي نورمال. كاين الالوان ديالهم، كاين اللي بالسلسله وكاين اللي غير بالسداده من هنايا. ça dépend شنو بغيتو، ça dépend شنو بغيتو البنات. فوالا هادو باغاي، كاين هاد الموديل هكا، هادي زوينه البنات زوينه جليم بوكو، فهي 3 اورو، فهي 3 اورو. كاينين فرانشمون مانيفيك هادشي اللي كاين عندهم. سي كوم سيفان سي توجور البنات، سا ديبون شنو بغيتو فيهم، بلوس ا 3 اورو. كاين شكالات بزاف فيهم. هادو سي لي بوجي تا هما اون غران بوجي، سي فريمون كبيره، 3 اورو. شوفوا هادو هكا لي بتيت اور كوم سا، هاد لي باردور سي 1 اورو. هاد لي بتي شورت هادو هكا 1 اورو، بلوس هكا سي 1 اورو. سي لا مارك، كاين لا مارك مونغو، كاين سا ديبون لي مارك شنو تلقاو، ولكن خصكم تقلبوا. الحقيقه هي هادي، هادشي تو سا سي 1 اورو، كلشي هادشي 1 اورو، ولكن يفو فريمون تقلبوا باش تلقاو. شوفوا هذا مانيفيك، هذا 1 اورو البنات، 1 اورو. لو بري سي سويلا 1 اورو. Il est magnifique celui-là. Imagine une responsable a demandé qu'est-ce que une responsable, merci. حتى الوليدات الصغار يشيتو الثمن بحال 1 اورو. responsable annulé. كاين دي شوميس هكا لي بتيت او، سمحوا لي قلت لكم شنو شوميس بتيت او بالكمام 1 اورو كامل. هادشي تنوريكم سيتي 1 اورو، ولكن كيف قلت لكم البنات خصكم فريمون تقلبوا باش تلقاو اشنو باغيين. 1 اورو هذيك لي ماش 1 اورو. En fait هادشي كلشي اون غاس دون لو بري 1 اورو البنات، ولكن قلت لكم انا ما قديتش نقلب غير بيد وحده. سي فريمون شوفوا لو او مانيفيك 1 اورو. 1 اورو هادي هي لي طاي، سي نورمال هادي لي طاي ام بري سا ديفون باش تقلبوا. غادي الصا responsable annulé, merci. اي هادشي كله اللي وريتكم البنات شوفوا سي 1 اورو. دي او مانيفيك، كاين دي او مانيفيك 1 اورو مانيفيك. شنو نقول لكم والله البنات غزاله هاد المكازا. سمحوا لي زيت لا مارك انا تنقولها ابري سا ريست شاكان الذوق ديالو لو شوا ديالو، غير هي تنقولها وتنعاود خصكم فريمون تقلبوا، ماشي تقولي زعما راه غتجي تلقاي داكشي مستف، خصك تقلبي. انا تنوري فريمون كيفاش دايره هذا المكازات كيفاش دايره. باغي هادشي كلشي تنوريكم البنات. انو صان او ريغاردي لي دين ديالو، الدين ديالو كي دايرين من هنا 1 اورو 1 اورو. ابخي شوفوا هاد لا بتيت شوميز هكا هي مانيفيك صلا 1 اورو 1 اورو. شوفوا البنات 1 اورو. شوفوا لي او عاوتاني شوف 1 اورو. regardez le t-shirt magnifique, la taille de L magnifique ce t-shirt là 1 euro. Même c'est en noir 1 euro. Il y en a plusieurs trucs البنات c'est 1 euro. شحال من حاجه شحال من، ولكن كي قلت لكم خصكم تقلبوا فريمون تقلبوا. كاين شي كارسون اللي بغيتو كاين كوم سا شو لارج 1 euro
ان فيت قبل ما نبقى نقول لكم الا كان كيتبدل البنات رانا نقول لكم كاين هكا. هادشي ان فيت هادشي كلشي تنوريكم سي بوغ ليستون سي 1 اورو شوميز اي ان فيت كلشي سي لا مارك البنات. هادشي اللي تنوريكم ماشي كلشي لا مارك 1 اورو. كاين حتى الوليدات الصغار. انا نسيي الا بقى الوقت البنات نوريكم. regardez le pantalon comme magnifique, regardez la marque, c'est 1 euro. Elle est magnifique cette pantalon là, regardez les hauts. Pareil, il est magnifique ce pantalon, il est jaune. 1 euro. نرجعو نتاعو 1 euro. الجين باغي 1 euro. 1 euro لي جيب 1 euro. انا البنات كفكره نعطيكم باسكو فريمون تيخص لي بغا تيخصو باش يقلب، ولكن ماشي هذاك التقلاب كلشي حاطينه منظم. شوفوا لوطخ بونطالو هذا سي 1 euro، سي كلشي 1 euro حاطين. راه كاينين والله البنات كاينين حوايج عرفتي غزالين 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 كلهم سي بور ليستون 1 euro. هانتوما سي 1 euro. الكارت ديالو كي داير 1 euro. كلشي 1 euro، كلشي 1 euro. شوف 1 euro. لي بونطالون باغي 1 euro. regardez j'ai les shorts 1 euro. excuse moi la jupe قلت لكم شورت 1 euro. جيب كورت 1 euro. كاين toutes les couleurs le rouge le blanc. regarde pantalon rouge, regardez le pantalon en blanc. ça la mode في لا maintenant. على فكره البنات هاد المغازان غنخلي لكم لادريس ديالها اكزاكتومون. راه تتحل غير في لابريميدي الصباح، والسبت والحد تتسد. يجيب عرفتي اش نقول لكم دي غوب صباغي راه كلشي كاين البنات. والله صاشوك هاد المغازا هكا 1 euro فرانشمون. شوفي هاد التريكو الكمام ديالو كلشي لو 1 euro. كميس كامصة طوال حتى البنات هادو 1 euro. فرانشمون راه كاينين حويجات زوينين 1 euro. والله العظيم ما عندهمش شحال من حاجه 1 euro. هاد لو هكا 1 euro تاع فوالا سي 1 euro تاع هاد لاجيب. البنات غادي نوقف نقول 1 euro 1 euro باسكو والله العظيم اش نقول لكم، باسكو ملي تلقيت ندخل على نشوف 1 euro تنقول واش هادشي يعني بصح نيت. شوفوا هذا حتى هو شوف هذا تري بو سيلا 1 euro لو بري. انه نقول يا بارك علينا فرعتي من راسنا 1 euro فهمنا شي كلشي 1 euro. غير كنضحك معكم. شوفوا هاد لاغوب حتى هي مانيفيك هاد لاغوب شنو هاكي دايره سان غوب كليا لا مارك بيليس. خصكم البنات باش تلقاو خصكم تقلبوا. نقول لكم هنا توقف الفيديو ديالي ونقول لكم السلام عليكم، خليتكم على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه.